Hello hello، سمحوا لي ما درتش présentation لهاد la vidéo حيت مازال ما ولفتش. مرحبا بكم معايا في la première vidéo اللي غنخدموا فيها ensemble. On commence avec les respirations. On cherche le max, on enroule les épaules derrière. Prenez votre temps, on alterne. Et là, on passe pour faire les step touch. خذوا وقتكم, feel the music, et c'est très important qu'on soit ensemble. J'ai essayé de garder un rythme qui est vraiment adapté. Et là, on change avec des talons fesses. Doucement, jambe gauche, jambe droite. N'oubliez pas de sourire. Allez, maintenant on va doubler à gauche, on va doubler à droite. Ensemble. وملي تخدموا هاد التمارين معايا، خليو ليا en commentaire واش le rythme مناسبكم، comme ça نعرف واش la vidéo الجايه نقص شويه ولا نبقى كيما انا ولا نزيد. حنا مازال غير كنسخنوا le corps ديالنا، donc خذوا الوقت باش تشطحوا. دابا on fait un genou gauche, genou droit. واختاروا ديروا اللي مناسبكم. ممكن تخليو les mains ديالكم هكا تخدموا بهم بحال هكا الا بغيتو تخدموا اكثر. ممكن انكم تطلعوا les mains ديالكم الفوق. وهنا ممكن تكوني بديتي كتعياي الا كنتي ما كديريش بزاف ديال ال sport، ممكن تهبطي لي الدين ديالك اولا تزيد تصبر معايا حيت بقات لينا 7 secondes et غنسالي هاد l'exercice. كيعجبني دائما فاش نكونوا كنرتاحوا ندير step touch. هاد step touch ديما تيخليني بحال هكا نشطح، تيخليني مع le rythme ديال الموسيقى و même temps le rythme هابط. هو نفس ال mouvement اللي نقدر نبدلو ونردو هكا le même، نفس ال mouvement، غير في بلاصه ما تنسد رجليا تنبدا تندير kick اللور. هنا غندوبليو deux fois gauche, deux fois avec la droite. هنا حنا بحال ولينا كنشطحو. وملي كنهضروا عليا انا وعلى الموسيقى كنبدا شويه كنتحمس، هو هادشي اللي كتشوفوه هنايا. Donc نتوما يا اما تحمسوا معايا يا اما تبقاو غاديين normal، y a pas de problème. وهنا غادي نكونوا سالينا l'échauffement وغادي نبداو الخدمه، وفيها encore une partie cardio اللي شويه طالعه على هادشي اللي كنا كنديرو دابا. Là on va isoler le travail في la jambe gauche. On reste, on continue. هنايا ممكن نتوما تحكموا في le rythme ديالكم، ممكن تخدموا بشويه، كم ممكن تهزوا les mains، كم ممكن انه carrément تبداو ديروا les rebonds. وهذا الشيء كل ما طلعتو كل ما le rythme ديالكم ديال القلب ديالكم حتى هو كيطلع. On va changer dans 4, 3, 2 et on change la jambe. وهنا انا بديت كنحس بهادشي اللي كندير. Donc si tu travailles avec moi, je te félicite, bravo. وهنا غنبدلو step touch ب la marche droite gauche droite gauche. Et دابا on va taper à droite à gauche. On ajoute les bras. Et là c'est une étape اللي كنبريباريو ليها قبل ما نبداو نديرو un mouvement اللي سميتو les jacks, les jumping jacks. هذه هي l'option ديالو، ولا ممكن ديروه كما كنديرو انا دابا. Un mouvement اللي هو صعيب للناس اللي ما مولفينش كيديروا الرياضه. Mais ممكن ديروه comme ممكن ترجعوا l'option، ممكن تبداو شوية وتكملوا ب l'option، ما كاين حتى شي مشكل. خدميها بالطريقة اللي غتريحك. ولا كان عندك مشكلة في ظهرك، كنصحك ما تنقزيش وتبقاي خدامه غير ب l'option. ودابا غادي ندوزو باش نخدمو الفوق du corps. Donc حلي لي شوية les jambes، حلي لي les bras au niveau d'épaule، طلع les bras ديالك، توقفي حد الكتيفات. وهنا غادي نزيدو نخدمو الكتيفات، غادي نوقفو les bras الفوق، وكنبرد على راسي بحال انا كنشطح، alors que انا كيضروني كتافي. Donc الا كانوا كيضروك دابا راني حاسه بك وخدامه معاك. ودابا تقدري تصفقي عليا وتصفقي حتى على راسك على هاد الخدمة اللي كنديرو مع بعضياتنا. Et bravo bravo bravo. وانا عارفه ان الكتيفات كيضروك، الا ما قدرتيش تكملي معايا ممكن توقفي واحد شي شوية ترتاحي، تشربي شوية الماء وتكملي معايا. وانتي يسحب ليك انه انا ما حاساش بك، شوفي غير وجهي. وبيني وبينك هنايا حتى انا وليت غير صابره وكندير راسي انه انا كنشطح مع الموسيقى وعاجبني الحال، alors que كتافي كيضروني بزاف. وملي كنكون بحال هكا كنزيد ندير راسي بحال كنشطح وكنصبر. Mais entre nous, ça fait du bien. Ça fait du bien la santé ديالك، ça fait du bien de s'entraîner، ça fait du bien le moral ديالك. اي ملي غنسالي وغدوز ساعة وساعتين عاد غتحسي ب l'effet ديال هاد الخدمة على ال moral وعلى la journée ديالك كيفاش غادي دوز. اي على سلامتنا حيت سالينا هاد la partie. وهنا غندوزو من الكتيفات غندوزو نخدمو le dos شوية. انا غادي نهبطو on contracte le ventre، هادي دائما عقلو عليها، دائما le ventre ديالي تكون لداخل. وهنا تنخدمو le dos، تنخدمو الكتيفات من اللور. وغادي نبقاو هنا لتحت، on utilise seulement les bras، نحلو ونسدو بحال هذاك الفريخ ملي كيبغي يطير، تماما نفس الحركات اللي كيدير بالجناوح ديالو. ودائما كنحاول نخرج النفس ديالي فاش كنطلع les bras. وهنا غادي نبقاو الفوق juste pour accentuer un peu le mouvement، souffler à chaque fois. هنا peut-être que غادي تبداو تحسوا ب le bas du dos كيضركم. هنا غير كملي ما تخافيش، غير خلي le ventre ديالك لداخل ومزيراه وما تخافي من حتى شي حاجة، حيت déjà هاد la position كت activer les lombaires. وهنا غادي نبداو نعومو، وهاد الحركة اللي كنديرو اللي كتشبه العومان كتخدم بزاف le dos، او هاد la posture مع هاد الخدمة كت activer كاع les muscles اللي كاينين في الدار ديالنا. بقاو لينا 8 ديال الحركات بحال هادو وغادي نسالي. وهنا doucement غنطلعو le dos on enroule. هنا غادي نخدمو الفوق ديال le corps، التحت ديال le corps en même temps، واللي غادي يخدم لينا حتى الجنيبات ديال الكريشه. ولا كتحسي براسك قادرة تلقاي l'équilibre ديالك، ممكن تخدمي بالزربه بحالي. ولاحظوا هنايا كيفاش كنتنفس à chaque fois كتزير ال muscle ديال الجنب ديال الكرش، انا كنخرج فيها النفس. ونفس الخدمة اللي درناها على اليمين كنديروها على اليسار. Et هنا حاولي غير ت expirer، غير تخرجي النفس، راه غادي تدخلي النفس automatiquement. وهنا بركة علينا، غادي نبدلو وغادي نحلو les jambes، غنهبطو شوية وغادي نديرو la rotation ديال le buste ديالنا à droite، à gauche. وهنا غنزيدو 8 ديال les secondes وغادي ندوزو الخدمة ديال les jambes. غتحلي لي الرجيلات ديالك اكثر من العرض ديال الكتيفات ديالك. Les pointes ديال les pieds يكونوا à 45، 45 درجه. وهنا فاش كنهبط وكنطلع كنحل aussi les genoux ديالي يكونوا مقادين مع les pieds ديالي. Allez، on accélère. ودائما هنايا كنخرج الهواء وانا لتحت، لتحت هو فين كاينه الخدمة اكثر. ودفعي لي الارض ب les talons فاش تبغي تطلعي. وهنايا غادي نبقى لتحت 3 المرات باش نزيد القوة ديال التحمل ديال العضلات ديالي. Last one, la dernière, et on fait en slow. Slow en bas, doucement en haut, doucement en bas, doucement en haut. Et là, ما عرفتكمش باش كتحسوا، ولكن انا ما نقولش لكم باش كنحس. Et pour la dernière fois, on va accélérer. Et on va terminer avec les pulses. إلا قدرتي، إلا ما قدرتيش تقدري ترتاحي، تاخدي une pause، تشربي الماء. هنا غادي نمشيو باش نخدمو les fentes. Donc regardez مزيان la posture، les pieds، largeur ديال ال bassin ديالنا. كنبلوكي le talon droit وكنحاول نهبط بال genou ديالي، ولا بغيت نطلع j'appuie على الارض، كندفع الارض ب le talon ديالي لقدامي، وكنحاول نقسم le poids ديالي على les deux jambes. Toujours كنخرج الهواء فاش كنكون هابطه. وهنا غادي نبدلو l'autre jambe، نفس الخدمه. Encore جوج المرات. On va combiner l'exercice الاولاني اللي هو les squats deux fois، غندور غندير les fentes deux fois، غنرجع غندير les squats deux fois، وغندور على اليمين باش ندير les fentes deux fois. وحاولوا هنايا تكونيكتاو مع la musique. وهذه هي الاخرى اللي غتكون عندنا. نرتاحوا شوية في les step touch. وهنا كنشوف شحال درت لكم ديال الوقت. وهنا غنبلوكيو لتحت. On va faire une rotation ديال les genoux، gauche deux fois، la droite deux fois، la gauche. بصراحة ادي زدتها غير حيت كانت عجباني la musique ودرت براسي بحال انا كنشطح وصافي. Et c'est vrai هي كتخدم مزيان. وانا slow غير وحده وحده. Je pense que دابا les jambes ديالكم. كيحرقوكم. وهنا غادي نرجع باش ندير squat doucement شويه، غادي نهبط وغادي نطلع بشويه، ناخذ وقتي في الهبطه وفي الطلعه. وهادشي واخا تيبان ساهل، mais راه برافو عليك الا كنتي كديريه معايا. Doucement غادي نهبط et doucement غادي نطلع. وهنا انا خليت لك الاختيار، الا بغيتي تكملي معايا هاد شوية بقات دقيقة ديال الخدمه، الا ما بغيتيش ممكن لك تمشي نيشان للدقيقه 16 باش ديري les étirements ديالك. وهنا غادي نكونوا سالينا. Et bravo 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 bravo. وهنا غادي تتبعي معايا هاد les étirements باش نردو le corps l'état ديالو initial. On inspire, on souffle, les mains en haut, on étire à gauche, prenez la main droite, tirez, prenez la main gauche, tirez à droite, on relâche, on enroule les épaules derrière. On ferme les jambes, on croise avec la jambe droite et on tourne à droite. On change, on croise avec la gauche et on tourne à gauche. On prend le pied droit avec la main droite. تقدروا تحطوا يديكم la gauche على الحيط pour plus d'équilibre. Posez le talon et tirez l'arrière de la jambe. On change, on prend la gauche et on pose le talon. On étire les fesses derrière. وكنتمنى انه هاد la première vidéo تكون عجباتك، وما تنسيش تابوني وديري like. Et à la prochaine vidéo.